Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo. ماشي une vidéo d'analyse mais plutôt une story time. Le sujet كيف ما غادي تشوفوا في العنوان غادي نهضروا على لي جروب في اي بي او ماروك. هاد لا طوندونس هادي ديال لي جروب في اي بي او ماروك غادي نعطيكم الحقائق ديال كلشي باش تكون عندكم اون ايدي جينيرال وما تقولبوش بيان سور، باش ما تقولبوش ويكونوا عندكم دي فيغيتي اللي الناس اللي ما داخلينش هاد الدومين هذا ما عارفينهمش. دونك سو سون دي سوكري اللي قليل الناس اللي عارفينهم. دونك اليوم كما قلت لكم نعاود لكم على لا طوندونس ديال لي في اي بي او ماروك والحقيقه ديالهم. واش كاين لي ريزولطا؟ واش الناس فري كيربحوا الفلوس؟ يعني فاش كتابونو معاهم واش فري كيربحوا الفلوس ولا داكشي غير النصب واحتيال؟ دونك كملوا معنا لا فيديو كامله باش تفهموا مزيان هاد لو كونسيبت هذا ديال لو جروب في اي بي. يعني اول حاجه غنبداو بها هي شنو هي لا ديفينيسيون ديال ان جروب في اي بي. يعني فاش كتسمعوا جروب في اي بي شنو هو؟ بيان سور هاد لي جروب في اي بي كاينين في الدومين ديال لي باري سبورتيف وديال تريدينغ. يعني هادو سو سون دو دومين اللي فيهم لي جروب في اي بي كتار، ماشي غير في المغرب مي بلوطو في العالم كامل، حيت سيت ان سيرفيس نورمالمون اللي ليغال، يعني كاينين في العالم كامل. غير هو في المغرب القضيه ماشي حتى تما، وهادشي غادي نجيو ليه من بعد. دونك التعريف ديال ان جروب في اي بي هو ان جروب كي بايون، يعني كيخلصوا الناس باش كيشريو ان سيرفيس. يعني كما قلت لكم كيشريو ان سيرفيس اون كونتر بارتي اللي هو فهاد لو كا هذا ديال لي جروب ديال لي باري سبورتيف ولا التريدينغ، سوا تيكونوا دي ماتش، سوا تيكونوا دي برونوستيك، سوا تيكونوا دي سينيو، سوا تيكونوا دي زانفو، سوا تيكونوا دي زاناليز. المهم الناس كيخلصوا باش كياخدوا باش كيشريو هاد لو سيرفيس هذا. يعني غالبيه الامر تيكونوا سورتو لي سينيو و لي برونوستيك باش الناس كيلعبوا وكيربحوا، هادشي اللي نورمالمون كاين. لحد الان كلشي باين وكلشي عادي، حيت هادشي كاين في العالم كامل كما قلت لكم قبل، وشي حاجه اللي نورمال. سي ان بيزنس، يعني بيزنس بحال البيع والشراء. ولكن مالوغوزمون او ماروك صحاب لي جروب ماشي كاملين بيان سور، ولكن لا ماجوريتي نونور با لور انغاجمون. كيفاش ما كي اونوريوش لور انغاجمون؟ يعني بالدارجه ما كيخدموش بروفيسيوناليزم، ils ne sont pas professionnels. وغادي نشرح هادشي بيان سور في لا دوزيام بارتي دو لا فيديو. دابا غادي نعطيكم لي تيب ديال لي جروب في اي بي اللي كاينين في المغرب. كاينين 3 تيب، كاينين 3 تيب ديال لي جروب في اي بي في المغرب. كاين بروميير تيب، يعني تيب 1 هما دوك لي باج ولا لي بروفيل انستغرام ولا لي جروب اللي كيبداو يبينوا لكم الفلوس وكيبينوا لكم الطوموبيلات في لي ستوري ولا بوبليكاسيون، وكيقولوا لكم الا بغيتو حتى نتوما توليو دي مليونير ولا دي ملياردير خلصوا لينا واحد لابونمون ودخلوا معنا، راه كنربحوكم وكتربحوا الملايين، وتقدروا تبداو ب100 درهم تولي عندك 100 مليون، تقد حتى نتا تدخل معنا تولي عندك رونج روفر. دونك كيخدموا على الماركتينغ، هذا سي دو ماركتينغ بور. هاد لي جروب ولا هاد لي باج ولا هاد لي بروفيل كيخلصوا فلوس صحيحه في لا بوبليسيتي، كيخلصوا لي انفلونسور ولا خلاها سهيل الشناقه باش كيديروا لهم لا بوبليسيتي، كيخلصوا سبونسوريزاسيون كيسبونسوريزيو لي بوبليكاسيون ديالهم بلي ستوري باش كيطلعوا لهم لي زابوني، وكم صا الضحايا تيكونوا كتار. يعني انت فاش كتخلص ان انفلونسور باش كيدير لك بوبليسيتي راه يقد يجيك واحد 30,000 40,000 واحد كيتابوناو ليك جداد، وهادوك لي زابوني تيكونوش كاع ولا الدومين، يعني ما عارفينش كاع والو، كيشوفوا التصاور لي ستوري كيشوفوا الفلوس صافي اوتوماتيكمون تيقول لك انا ندخل معاك لو جروب. المهم دابا نرجع لهاد لو بوين هذا من بعد. دابا غادي ندوزو لو دوزيام تيب، يعني لو دوزيام تيب ديال لي جروب في اي بي.
هاد لو تيب دو هما الناس اللي كيبينوا خدمتهم، يعني كيخدموا غراتويتمون، كيخدموا مع الناس ديالهم فابور، مع لي زابوني ديالهم فابور، كيحطوا لي ماتش فابور، لي زاناليز فابور، ولكن اون ميم طون عندهم ان سيرفيس بايون. يعني لا كونتر بارتي ديالو كتكون سوا بالباريناج، زعما الناس كيفاش كيخلصوا تيقدروا يكونوا سوا بالباريناج، كيبارينيوك بشي سيت بشي بوك ميكر وكيبداو يدخلوا فلوس من داك الباريناج، ولا تيكونوا هما دي فورنيسور تيقولوا لك الا دخلتي معانا ما غاديش تخلص لينا لابونون اللي كانت تشري من عندنا السكريل بواحد لو مونطون اللي طالع وكيربحوا معاك، سوا بالفلوس سوا كتخلص واحد لابونمون مونسيوال بالفلوس. تا هاد لو بوين هذا، هاد لو دوزيام تيب انا نرجع ليه من بعد. تروازيام تيب هما صحاب الصينيه. صحاب الصينيه هما الناس اللي عندهم دي جروب فيسبوك ولا دي جروب تيليجرام، تيحطوا بيان سور لي تيكا ديالهم فابور، تيحطوا كلشي فابور، ولكن فاش كتربح ولا نهار كتربح شي تيكي خاصك بيان سور تصيفط لهم اون بارتي من داكشي اللي ربحتي، باش بحال خلاص ولا بحال ان ريميرسيمون. يعني هما بالنسبه ليهم راه شي حاجه عاديه، ولكن راه حتى هو كيتحسب بحال ان جروب في اي بي، حيت الناس فاش كتربح راه كتقسم معاك الربح ديالهم، كتعطيك واحد لابارتي منهم. تا هاد لو بوين بيان سور غادي نرجع ليه من بعد. بون دابا غادي نرجعو لو بروميير تيب ونهضروا عليه مزيان. هاد لو بروميير تيب اللي قلت لكم كيبداو يبانوا عليكم في ستوري، في التصاور ديالهم كيبينوا لكم فلوس، كيبينوا لكم طوموبيلات، كيبينوا لكم داكشي الخيال العلمي كوم كوا راه هما دايرين فلوس غير بلي باري سبورتيف ولا بالتريدين. الوغ كو لا، هداك سي ان مونك. فاش كيبين لك بنادم الفلوس ديالو ولا كيبين لك الطوموبيلات باش يجرك عنده، هداك سي ان مونك. يعني هادوك الا حطيتيهم في ارض الواقع، الا قلتي لهم حط لينا دي برونوستيك اون بوبليك، راه ما غاديش يجيبوا لك ميم با ان برونوستيك. وداكشي اللي كيوقع في لي جروب في اي بي ديالهم، فاش كتدخل كتابونا معاهم راه كيحطوا لك 20 ماتش، كيحطوا لك 20 تيكي بلوطو، كيدخل ان سول تيكي، داك لو تيكي هو اللي كيبينوه للناس عاوتاني في لي ستوري، تيقول لك حنا ربحنا في الجروب هذا، الوغ كو هما ديجا راه خسروا 19 تيكي. يعني لا ترونسبارونس ما كايناش. هاد لو تيب هذا وبالنسبه لي انا الصراحه هادو نصابه، بيغمون نصابه، دايرين هاد لو دومين هذا باش كينصبوا على بنادم، باش ما عندهم غرض لا بالريزولطا، ما عندهم الغرض لا يربحوا الناس، ما عندهم غرض بوالو. الغرض الوحيد ديالهم هما يدخلوا لو ماكسيموم دو بيرسون ويربحوا فلوس على ظهرهم. وبيان سور داكشي علاش دايرين استراتيجي دو ماركتينغ هربانه كيخسروا فيها فلوس صحيحه، باش كيجروا الضحايا اللي ما عندهمش علاقه كاع بالدومين وما عارفينش كاع شنو هو هادشي. اما الناس اللي كيلعبوا والناس اللي كيعرفوا في هادشي راه اوتوماتيكمون الا كانوا كيشوفوا ما كيحطوا والو اون بوبليك، بيان سور عرفوا بلا لي بيلون ديالهم كاملين زيرو. دونك هاد لو بروميير تيب اي واحد شفتوه كيهضر لكم بزاف فيه بلا بلا بزاف، كيحط لكم تصاور الفلوس، كيحط لكم تصاور ديال الطوموبيلات، عندي 100 مليون، عندي 200 مليون، دخل معايا غتولي تنشا ملياردير، تنشا تولي بحالي. هادشي راه ما منوش، هادوك كاملين زيرو، لي بيلون ديالهم زيرو. ما غاديش نهضر على السميات، ما غاديش نعطي السميات ديال لي باج بيان سور. انا هنا ماشي باش نجبد الصداع مع اي واحد، انا هنا كنعطي اون كريتيك، كنعطي اون اناليز بيان سور. كما تيقول لكم سهيل، حطوا قهوه، نساو العاطفه وخدموا بالعقل. كنهضروا حنا بالعقل وبلا لوجيك كي كاينه. دوزيام تيب، دابا غادي ندوز لو دوزيام تيب. انا قبيله عطيتكم اون بيت ديفينيسيون على هاد لو دوزيام تيب، وانا بيرسونيلمون نقد نكون محسوب عليهم على هاد لو تيب 2، حيت كنحطو كلشي فابور، كنحطو لي ماتش فابور، كنحطو لي زاناليز فابور، كنحطو لي بان تيبس فابور، كنحطو دي فيديو فابور، الناس كتربح، لو بيلون بوبليك الى بوزيتيف، ديما الى بوزيتيف. مثلا حطينا 20 ماتش راه غادي يدخل واحد 15، 5 اللي ما غاديش تدخل بيان سور ما كنعلموش الغيب. اهم حاجه هو تخرج لو موا ديالك اون بوزيتيف، هو يكون عندك ان طو دو ريوسيت طالع،
داكشي اللي كندير، يعني بوبليك، فيما كنحط اون ستوري، فيما كنحط شي تيكي، فيما كنحط دي برونوستيك، راه لو طو دو ريوسيت عندي طالع بزاف. اون بوبليك يقد يكون 70 ميم 80% لو طو دو ريوسيت. دونك الناس كيلعبوا معاك فابور. ولكن عندنا ان اوتر سيرفيس بايون، داك لو سيرفيس ما كنطلبوش لاي واحد، زعما il n'est pas destiné لاي واحد. داك لو سيرفيس عنده لا كاتيجوري ديالو، يعني لو سيرفيس بايون الناس كتخلصك باش كتجيري ليها لا بونكول ديالها، باش كتجيري ليها لو كابيتال ديالها، باش يكون ان سويفي. يعني فاش كيدخل معاك الجروب ماشي باش يولي ملياردير ولا لا، الا دخل معاك الجروب الا عنده مثلا في راس المال 1000 درهم، خاصوش يسالي لو موا ديالو خاسر، يعني خاص يكون في لا فان دو موا رابح مليون ولا 2 مليون. ديك الساعه سا ديبون دي ريزولطا. ولكن انت عندك 100 درهم باغي تردها 100 مليون، هذيك راه امبوسيبل. وهادشي هو اللي تيكتبوا عليكم داك لو بروميير تيب، هو اللي تيقول لك ادخل معايا ب 100 درهم غادي تربح 20 مليون ولا 30 مليون. لا، انا في الجروب في اي بي ديالي فاش كتدخل معايا للجروب دخلتي ب 5 درهم، عندي لوبجيكتيف هو البروميير مو ديالك ما خاصكش تكون خاسر. يعني 5 مليون دخلتي خاصك بلوس كو 5 مليون، داك هو لوبجيكتيف الاول. يعني دخلتي معايا مثلا ب 5 مليون، حتى لي البروميير مو ديالك بواحد